كابتن امبابي، رمضان كريم. الله أكبر. نورتنا. اهلا بيك في جولة مع العتاولة مع ماكس مصر. بقالك كام سنة بتتمرن؟ يعني من اول ما بدأت تمرين في الجيم لحد النهاردة كام سنة؟ من أول ما بدأت أنا بادئ 2006. كل الناس اللي بتدخل مجال كمال الأجسام بيبقى عندها قصة معينة، بيبقى هو ده السبب ان انا رحت الجيم. تمام. ايه السبب ورا كابتن امبابي اللي داخل الجيم؟ أنا كان عندي شغف من وأنا صغير للشكل بتاع الجسم دوت، لأن كان على جيلي. كان ساعتها اللي ظاهر قوي الفترة دي كان أرنولد، فان دام، سيلفستر. الاولد سكول. فكانوا لسه شباب، فأنا شايفهم بعضلات وشايفهم شكلهم حلو. أنا عندي ساعتها 14 سنة، كان أول مرة أروح جيم. 14 سنة. اكتر بطولة تعبت وانت بتجهز لها؟ مفيش بطولة جت سهلة، مفيش بطولة ما تعبتهاش، مفيش بطولة ما بتزيدش المجهود اكتر من البطولة اللي قبلها عشان تطلع مميز اكتر من اللي قبلها. انا في بطولات كتير في مصر هنا منعت من اللعب فيها بسبب ان مبابي لا مختلف. ليه؟ انا زيكم، ميزاني هو ميزانكم. حلو. انتوا اقدم مني وفي لعيبه كتير اقدم مني. لا يا مبابي، بس انت بصراحه شكل عضلاتك محترفين، فلا روح احترف بقى. يبقى في لحظات هزيمة. فشل او هزيمة هي السبب الرئيسي ورا النجاح. اللحظات دي بتعدي عليك ازاي؟ عدت عليك ازاي؟ انا خدت قرار كذا مره ان انا لازم ابطل خلاص. لا، اول 3 سنين كان اول بطوله ليا كان بطوله عالم. دي كانت بطوله دوليه، كانت اول بطوله دوليه ليا. كانت 2010 في اذربيجان. كان عندي ساعتها 17 سنه في الوقت ده. 17 سنه مسافر مع الفريق الاول. كان ساعتها محمد زكريا، كابتن شحات مبروك، كابتن عطيه، كابتن ورداني، كابتن ابراهيم سامي، كابتن شريف الشيوي، العتاولة. محمد عثمان. العتاولة كمال اجسام. الجيل ده ما جاش زيه لحد النهارده. دايما كان كابتن ورداني هو، لو حافظ الالقاب طبعا، احمد اخويا. هو من الناس اللي خدتني من ايدي وانا عيل صغير. لما كنا نسافر اي بلد بره هو كان دايما يقول لي انا هقعد معاك في الغرفه، مش هقعد مع حد من الابطال القدام اصحابه. يقول لي لا انا هقعد معاك. كان ياخدني من ايدي بعد ما اخلص بطوله، وديني نلف في البلد اللي احنا فيها، ناكل نشرب، بيفسحني بمعنى اصح. بالظبط. مين اكتر داعم في خلال الرحلة من بدايتها لحد النهاردة وقتنا هذا هو مستمر معاك في دعمك؟ هو الدعم ليا بصراحه من اول يوم ليا في حياتي، مش في كمال اجسام بس ولا في مسيره رياضيه بس، هي امي. عايز اسألك سؤال. مين اكتر حد في لعبة كمال الاجسام مؤثر فيك؟ انا كان عندي 17 سنه اول ما انضميت لمنتخب مصر. فالفتره دي انا كنت دايما معاه، فكنت بشوفه بيتعامل ازاي مع والدته، مع اخواته. انا بتعامل مع والدتي كده. شبهك. اوكي. ومولود برضه في منطقة شعبية، واتمرمط وشقي واشتغل في 100,000 حاجة. اما قعدنا دردشنا مع بعض قال لي ولا انا ده. انا اشتغلت مبلط سيراميك، واشتغلت مش عارف ايه، واشتغلت. فقلت له والله وانا اشتغلت الحاجات دي كلها. انا اشتغلت نجار مسلح مع اصحابي عشان مش عايز اقعد، عشان انا كنت شغال مع ابويا وعمامي في محلات السمك، شويه مع خلاني في الفاكهه وكده. فاللي هو جيت فتره قلت لهم لا، انا هشتغل بقى لنفسي. انا هعمل مكان فرش كده ابيع فيه سمك انا. واشتغلت وكنت تمام وبكسب كويس جدا وزي الفل ومية مية. فهو عاش الحياه دي. هو برضو بايع في سواق وتاجر، وكان دايما مع والدته. وحتى المشاكل العائليه ما قعدنا اتكلمنا انا وهو، لقيتها قلت له ايه ده، في ايه؟ لا بقول لك ايه، ابعد عني. البيست فريند. فلقيت بقى ان انا وهو ما شاء الله. انا كنت لما كان تليفوني يرن وابص الاقي احمد ورداني وانا قاعد مع اصحابي، ورداني بيتصل عليا. ايوه. لا فرحان بقى. فاحمد بصراحه يعني كان قدوه ليا وما زال. ايه اكتر كلمة اتقالت لكابتن امبابي وجعته؟ بس بالرغم من الوجع ده هي كانت من اكتر الحاجات اللي حفزته اللي تخليه يقول انا هكمل. بصي انا بحب الراجل ده جدا والله العظيم، بس هو كان شايف امبابي فاشل. انا ما بحبش اتظاهر بان انا جامد. لا انا عارف ان انا جامد، مش محتاج ان انا اوريك ده. فانت تشوف دوت بعينك لما تكون معايا في تمرين، تشوف ده بعينك لما اكون معايا في بيزنس، تشوف ده بعينك لما اكون معايا في اي موقف يدعي ان انا اطلع ده.
يخليني اضطر ان انا اطلع ده. لكن ان انا ماشي اوريكم ان انا بعضلات، لا خالص عادي، انا عارف ان انا بعضلات، مش محتاج عن الناس تعرف. فهو كان شايف او بيسمع كتير للناس اللي حواليه، مش من النوع ان انا اجي اقول له ايه انا خلاص بقى انا هقوم عشان رايح اتمرن، انا هستاذنك معلش عندي مشوار او ما اعمل حاجه، اول ما اخد شنطتي اروح رايح تمرين، مش لازم. فهو ما كانش شايف في المعسكر ان مبابي بيتمرن، مع ان انا وورداني كنا بنتمرن مع بعض يوميا. لو الباص بتاع المنتخب ما كانش بياخدنا يودينا الجيم، انا كنت باخد تاكسي على حسابي واروح اتمرن، ماليش دعوه، هم مشيوا عادي مفيش مشكله، باخد تاكسي واروح اتمرن وارجع تاني. فانت كنت فين؟ كنت بتمرن. فاكتر كلمه وجعتني بجد كانت من كابتن سعيد عثمان وكابتن شحات. كنت صغير لسه، عندي 17 18 سنه. ف كان كابتن سعيد قال لي يبقى تف على وشي لو مسكت ميداليه. فالحمد لله دلوقتي انا بحبه جدا والله العظيم، ربنا يشهد على كلامي ان انا بحب كابتن سعيد عثمان جدا فوق العاده. فمحتاجه بس اقول له تعالى يا كابتن سعيد، مع انه عارف وشاف ده، تعالى شوف التروفي اللي انا واخدها قد ايه، تعالى شوف انا بقى معايا كام ميداليه، مش ميداليه. مش عشان خاطر اعمل اللي انت قلت عليه، استحاله طبعا افكر اعمل كده، بس عايز اوري له ان هو كان بيقول عليا ابنه، عايز اوريك ان ابنك نجح. في موقف محرج اتعرضت له وانت بتتمرن؟ لما بنتي بتيجي تتصور معايا وانا بتمرن ببقى اللي هو حاول تحت امر حضرتك بوابه، ايدي جنبي كده بأدب. طيب انا اسالك سؤال، انت كنت طفل مطيع ولا شقي ومتعب؟ انا باين عليا مش محتاج اقول. شقي جدا. بجد؟ طب اكتر موقف عملته يعني الست الوالده اخدت اكشن عنيف؟ موقف ده يعني على الاطلاق. خلينا نقول على الاطلاق. انا كنت بحب الدراسه جدا، وكان بيجي لي ايام كده مش عايز اروح المدرسه، اعمل الواجب وعارف ان النهارده هننزل بقى مجال صناعي ومجال زراعي وهننزل العاب، فاليوم ده بيبقى يوم ترفيهي في المدرسه مش عايز اروح. فمش هروح، اقعد مع اولاد عمي بنقعد نلعب كوره بقى، نضرب في بعض اخر اليوم تلاقي واحد واخد طوبه في دماغه، اليوم عدى ومبسوطين وكل حاجه. شقاوه جدا بلا هدف. اللي هو مش عايز اروح المدرسه، فقلت لها النهارده انا ما عنديش حاجه فسيبيني مش هروح. قالت لي لا هتروح، والله ما فيش حاجه، لا هتروح. هو كان بالنسبه لهم ان انت لازم تبقى متعلم، دي حاجه كبيره، ودي حقيقه، دي حقيقه فعلا. فكان معايا اختي الصغيره، فقلت لها بص انا مش هروح المدرسه النهارده. قالت طب انا هاجي معاك يا بنتي، لا خليكي. قالت لا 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 انا معاك مش هروح. فانا كانت والدتي معلماني ان انت ما تكدبش لو في ايه، ففعلا ما كدبتش. رحت لقيت بوابه المدرسه مقفوله، لفيت من حوالين المدرسه بتاعتنا اللي انا كنت فيها بعيد عن منطقتنا شويه، بشويه كتير يعني، بمشي اكتر من نص ساعه، وبتوديني مع المدرسه بتاعتي اللي هي جارتنا في البيت اللي جنبي. اوكي. يعني لو ما مشيتش لا مفر. وراها 9 استعد اخد علقه. في اليوم ده قبل منى ما كانتش رايحه، قبل منى دي كانت المرعب بتاعي، ما كنتش بخاف من اي بني ادم، حتى ابويا كنتش بخاف منه. قبل منى كانت تبص لي بصه، اقسم بالله كنت بتلبش. اوكي. ماما كانتش رايحه المدرسه، فقلت لاختي خلاص انت مش هروح المدرسه النهارده، واحنا هنروح عند البوابه اللي مقفوله اصلا، هي اصلا مقفوله ما بتفتحش. اوكي. عشان لما اقول لها والله البوابه اتقفلت يبقى فعلا البوابه اتقفلت. فالمهم نزلت خدت اختي في ايدي لفينا من الشارع اللي ورا، تمام، جينا قدام البوابه المقفوله، مع ان في بوابه هنا مفتوحه وبوابه هنا مفتوحه، وانا جيت عند البوابه المقفوله ورجعت خبطت، ابويا فتح، ايه ده انت رجعت؟ قلت له والله رحت لقيت البوابه اتقفلت. قال طب خش نام. مامتي رجعت من الشغل، ايه ده انت ما رحتش المدرسه؟ لا لا رحت والله، بس والله لقيت البوابه مقفوله. قالت لي انت مشيت ازاي؟ عارفه الشارع. قلت لها مشيت من الشارع الفلاني قالت لي انت رحت عند البوابه المقفوله اصلا؟ قلت لها لا انا والله هي دي البوابه، انا رحت لقيت البوابه دي مقفوله. قالت لي طب تعالى بقى قطعتني بقى طخ ديك بقى. قطعتني بقى. من ساعتها حرمت بصراحه. لو رجعت بالزمن حبه كتير كده وقابلت مبابي وهو صغير تقول له ايه؟ هشكره وهقول له انت راجل، اوكي، عشان انت عديت بمواقف كتير، لو حد مكاني او مكانه هو يعني كان زمانه بقى غلط، كان زمانه بقى في سكه تانية خالص، اخد طريق تاني جدا. يعني ما كنتش زماني قاعد القعده دي خالص، كان زماني في مكان تاني. فكرت في يوم تبطل تشارك في بطولات حديثا يعني، او مش دلوقتي اللي هو هتاخد الخطوه دي اني لا في فتره انا خلاص هبطل
هتعمل ايه بعد ما تاخد الخطوه دي؟ بيزنس. اوكي. لان الحمد لله انا من دلوقتي عامل دوت، والحمد لله الحمد لله يعني يقال عني ان من اشطر لاعبي كمال اجسام في مصر، لان مشيت الرياضه بتاعتك مع الشغل مع بتاعك البيزنس بتاعك. الاثنين. يعني فتحت جيم الحمد لله، انا عندي 4 جيمات. ما شاء الله. بتمرن، بشتغل، بنزل الف على الجيمات اشوف ده شغال ازاي، ده اليوم عمل ايه كده، وفي نفس الوقت في مجالي مش بره. اوكي. طيب خبر حصري هتقوله لجوله مع العتاوله لماكس موصل. خبر حصري. امم هو المفروض الخبر الحصري يعني اللي عندي ان انا الفترة اللي جاية ان شاء الله هكون في السعودية، مش هكون في مصر. ان شاء الله. وهكون فترة استعدادي هكون من هناك لبطولة اولمبيا. ان شاء الله. وباذن الله باذن الله السنة دي يعني بتوعد للناس والماكس مصر ان شاء الله اكون في اولمبيا يعني ان شاء الله السنة شاء دي، الله. واكون محقق مركز كويس كمان ان شاء الله. باذن الله. هنلعب معاك لعبه الاجابات السريعه، هتجاوب عليها باه او لا من غير ما تفكر. اتفقنا. يلا بينا. يلا بينا. انت كنت طفل مطيع ولا شقي ومتعب؟ انا باين عليا مش محتاج اقول. شقي. جدا. بجد. بمناسبة رمضان، موقف كوميدي حصل معاك كل رمضان يعدي بفتكره. عليك لازم تفتكره، وخلينا بص انا نقول على دبست ابويا في الاطلاق. حاجات كتير بصراحة، كنت بلم فلوس الزينة من بتوع الشارع اوكي. وما اعملش ما الزينة، تقلقش. واروح لابويا اقول له انا لميت فلوس الزينه قد كده واخدها. خميت في التمرين قبل كده؟ لا. بوظت في اكلك من ورا الكوتش بتاعك؟ لا مثلت انك تعبان عشان ما تتمرنش؟ مستحيل، كنت ببقى تعبان وبنزل اتمرن عشان خاطر اخف. بتحب مبابي ولا بومبا؟ في ناس صحابي قريبين ليا جدا جدا وبحبهم جدا بيقولوا لي بومبا، فانا بحب اسمعها منهم. شاي ولا قهوة؟ لا ده ولا ده. كنافة ولا بسبوسة؟ لا ده ولا ده برضه. بلاش يعني لا لا لا. تستغلوها ضدي. لا خالص. البلح الاسود. اوكي. مش البلح العجوه. لا، البلح الاسود الرطب. الرطب. ايوه. انا عايز اقولها بس مش عارف. لا هي رطب، بلح اسود. هو البلح الرطب ده. طب حطي قدامي خروف وحطي قدامي طبق بلح. اكتر اكله اعملي بتحبها كده. على الاطلاق؟ صينية لحمة بالطماطم بقى والبصل والتوابل، ودي أمي بتعملها لي بعد ما أخلص كل بطولة. طيب اكتر اكله ما تقدرش تاكلها خالص؟ القرنبيط ما بحبوش. في حد صاحبك بقالك كتير جدا ما كلمتهوش وهتتصل بيه دلوقتي وتقول له رمضان كريم؟ إن أنا أقطع حد فترة كبيرة أو ما أسألش عليه، لا ممكن ننشغل شوية هو ينشغل شوية، لكن بنسأل على بعض بنسأل على بعض. طب حد هتختاره راندوملي من الموبايل تكلمه تقول له كل سنه وانت طيب؟ أمي. ايه يا حبيبي؟ إيه يا قلبي عاملة إيه؟ الحمد لله يا رب. انت عامل ايه؟ الحمد لله. بصي أنا في برنامج بصور كده، يا حبيبي. فقالوا لي اختار حد تتصل بيه دلوقتي وتقول له كل سنة وأنت طيب، فاخترتك أنت بصراحة. حبيبي. كل سنة وانت طيبة، ويا رب دايما في أحسن حال، وتكوني دايما بخير، ورمضان يكون كريم علينا وعليكي، وكل رمضان تكوني معانا ووسطينا يا رب. وانت طيب يا حبيبي، انت واولادك وعيالك، وربنا يجعل رمضان مبروك عليك وعلى عيالك، يستر حبيبتي عليك اللهم وعلى آمين يا عيالك يا رب، رب. اللهم آمين يا حبيبتي. حبيبي ماشي يا يا قلبي. ماشي حبيبي. سلام. كابتن محمد مبابي، نورتنا وشرفتنا ربنا في يخليك. جوله مع العتاوله.